Maladie هذيك اكتشفتها في 2016، بعد درت opération. لا لا، ناضت لي حبه هنا، درت l'opération. درت déjà قبل درت les analyses تاعها بلي خرج لي بلي هو cancer. درت opération، نحيت هذيك الحبه، ومن بعد بديت ندير في la chimio، la chimio parce que مشى لي les poumons. احنا ولاد عمو، هذا ولد عمنا هو اللي مريض، انا واقفين معاه. العلاج تاعو يعني الحمد لله كاين امل، ونسبه النجاح في تركيا، وهذا العلاج نسبته 80%. يعني العلاج تاعو هو immunothérapie. Immunothérapie هي nécessaire في العلاج تاعو. كي يديروها له تقيس له الخلايا السرطانيه. Déjà هذه راهي كما نقولوا نسبه تاع النجاح مليحه. راني نطلب المحسنين باش يعاونوني، باش كيما نقولوا نوقف على رجليا، نعيش ولادي، نكمل نعيش حياتي normale، ملي كيما كنت مقبل خدمتي، نكبر ولادي، نشوفهم ينجحوا في قرايتهم. مبلغ العلاج راه 880 مليون. حنا يعني حاجة يعني نسبه قليله، رانا واش قدرنا، يعني كاين حتى بالدعاء، اللي ما قدرش يحط راه بالدعاء يدعي لنا، يسخر لنا ناس. وحنا ماذا بينا الشعب الجزائري، المسلمين، يعني الشرق، غرب، جنوب، خارج الجزائر، لازم نتحركوا. هذه انقاذ روح، راه مرضى يعاني، هو اللي راه يدير فينا خير باش نقوا قبورنا. كل انسان ينور قبره اليوم، ماذا بيا توصل لاي انسان اللي قادر ربي دوك، يعني ماذا بينا عيطنا اي انسان قادر هو وحده، واحد يسخر له ربي، واحد يبحثه. اليوم يعاونونا باذن الله كاع الناس. هذا استغفر، يقول استغفر الله، استغفر، استغفر، استغفر.